ما تزغد ما تبوجي، ريحنا branchés. كل يوم sujet يحكي على غاشي. بابات مرزان اليما تطرش، طفلات ستيلين ولادي حراش. شعل télé régler la fréquence، في الفيلا TV جيناكم en force. حلقة تجيب حلقة، حكاية من الأخبار، كي تولي تبع حاجة normal. Hello, how are you, Dad? Yeah, I'm fine. Oh my God, oh my God, oh my God. Yeah, nothing. Yeah, me too, I swear. Hey! So, what did you say? Yeah, maybe. Why not? سكت لي راني راقد على هكذا. Oh, sorry. ما تخلينيش نرقد. I'm sorry. Nothing, nothing. It was my husband. Oh, the last song. Oh my God. Oh my. Yeah, I can't wait to watch the movie. Yeah. على دير هكذا على راني نحس روحي راني راقد في المطار تاع لندن. ها؟ بابا نهدى معك. هادي مع باباك في ال couloir. Okay, sorry. So, yeah. Tomorrow? Okay. سكت عليا سكت عليا. Okay, I'm sorry. No, he wasn't screaming at me. I swear. Yeah. I'm gonna see you so tomorrow. Okay, let me. Yeah. تسمى كديري في سكارة. Just a minute, Dad. هادي يقولوا لها سكارة، ما كاش اسم واحد اخر. صح. OK اشفاي باك اشفاي. Trap, trap, money, baby. This shit got me in my feelings. Gotta be real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you. And I'm down for you always, KB. Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you. Never ever leave from beside me. 'Cause I want يما you and I need you. ليلى خلوني نرقد. For you always. But the new me is really still the real me. And I'm down for you always. Trap, trap, money, baby. This shit got me in my feelings. Gotta be real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you. And I'm down for you always, KB. Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you. And I'm down for you always. But the new me is really still the real me. I swear he got يما شبيك انا رياض؟ خلعتني! انا قصير ال poste خليني نرقد او. You've been learning and when I take a shower. ان شاء الله يا ربي تروح لك la connexion، يتكسر لك التليفون، يخلصوا لك les unités. الو صح الشيخ ça va يا ربي لاباس. واش حميد وراك؟ انا هنا انا في ال chambre. معليش نرقد دوكا، معليش نرقد. واش هاي يما سلم عليها. هاي تنقي في البطاطا هاي مليحة. مسلم عليك إيه. مسلم عليه ثاني هاي مسلم عليك وانت تسلم عليها كامي هاي مسلم عليك كامي. الله يسلمك. زيد قولها توحشك حميد. هاي تسلم عليك يما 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 يما. اه سلم عليها خلاص. هاي تسلم عليك هي تاني يا ميدو ميدو. صح صح ميدو روح هدر معاهم في ال couloir. انا رايح خلاص. يا صح. رقدي رقدي انا رايح. Il y a quelque temps, Maurice et Louise ont décidé d'avoir des chevaux. راسم. Pas des chevaux de course, bien sûr, نوض. mais de solides chevaux. واش كاين؟ Qu'ils عطيني aimaient télécommande، حيبدا المسلسل ديالي. عطاك télécommande، راني نشوف. هذا هو، كنت راقد، كيفاش تشوف في التلفزيون؟ آه ربي، كنت راقد، راني نشوف التلفزيون دوكا. Le fermier leur donne هاو خلاص الماتش، عطيني. de l'avoine. راني نشوف التلفزيون. شهر تاع نمل، راك تمسخر بيا. دخلك. De se retrouver dans la nature. تسمى هادي سكارة. C'est aussi l'époque. اه où انا ما قلتلكش l'esprit سكارة، طلعت معايا كيما حبيتي، راني نشوف. Mais il restera avec sa mère. شوف عليها مليحة سكارة. Les poulains naissent avec de grandes pattes mal accordées à la taille de leur corps. C'est bien utile pour gambader, mais gênant pour se baisser. تكملي العشاء، غسلي معنا. علاه ماما؟ حنكونيكتي، عندي live. وانا عندي رزمه تاع حوايج راح نطويهم، وما تنسايش غطي الطبسي تاع خوك باش يجي ياكل. شكون فيهم؟ راسين. سي. شعير تاع النمل، دوك نوري لك شعير تاع النمل تاع الصح، تلقى غير النمل. واش كاين؟ واش سهري ورا عشايا؟ واش يما، واش بك تبكي؟ غاضتني فريدة. فريده؟ متى كتشوفي في هذا ال feuilleton؟ اماك باللي ملي كان فيها 4 سنين ونشوف لك تشوفي في هذا ال feuilleton هدايا 2000 حلقه، ويا ربي ولا خلاص. يما، انا ميت بالشر، انا نحب ناكل على بالك. يا روح تاكل هنا، تاكل في الصالون، روح كل في كوزينه. هذا كنت في الكوزينه، ما قلت العشاء يما. تكون ليلي خباتو في ال micro-ondes، parce que كي كانت تاكل هي الاخرى قلت لها بالك العشاء تاع راسي. No، water c'est الماء و white c'est بيض. بصح هادو ما يتشابهوا. No، كاين différence كبيرة بيناتهم. OK، ايه، قولي لي كيفاش نقولوا الشح ب l'anglais؟ شح ما كاش في القاموس تاعنا. Bon، هكا كنت تدخل بلا ما تطبطب. شوفي، ما كان لا طبطيب لا la sonnette، عشايا وراه، بديت تجري. حتى عشاك اكي تقعدي بيا، وصلتك العجوز قالت لك هذاك العشاء تاع راسي، دوكا تقولي لي مش عشايا. انا حسبت لي عشاء زيادة كليتو، pardon. يا نقول لك عفسه، ان شاء الله تجري كرشك تولي تجري في ال couloir، وكتلحق لهذاك الجهة ما تلقاش الماء باذن الله يا ربي. Bye bye. كان عبالك باللي عشاه؟ Bien sûr. وكليتيه normal؟ سكارة. Oh my God. رسيم، رسيم. Oui شيخ. حل الباب وليدي، حل الباب، حل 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 حل. انا موراك يا. ها شكون هو داخلنا؟ رياض. ما شكيتش رياض. رياض، رياض. انعم بابا. حل حل وليدي، حل حل، اخرج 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 اخرج. راني موراك بابا. كاع يكون مورايا واش؟ ما لازم تكون غير هذيك البانديه تاع ليلي. ليلي. Oui بابا. حلي الباب بنتي، حلي حلي، خفي خفي خفي. انا هنا بابا. في ثاني ولكن راه حسب مروحيه كي مغلوقه، راني مصباح انا حبيت نكسر الباب. كون غير يماكم هذيا. فاطمه. انا خوتي. فاطمه. شي فاطمه، انا ساره شي. ايه على بالي. فاطمه. يا لطيف، راكي هنا ولا شكون راهو داخل يا ولادي؟ ايه، انا عرفت شكون. شكون؟ الانجليز. الانجليز. Hi. Hi. What's going on? نحوس على حميد، وين حميد؟ I don't know. وشنو درنا هذايا؟ واش على كنت تسوق؟ هيا هيا، فرقوا السوق عليا، يلا يلا، اجتماع هنا ولا؟ هيا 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 هيا، اجي. I going. Are you there? You still alive? شمس العشية. Okay. إصبع. عيوني عيوني عيوني. واش راكم دايرين اجتماع ولا؟ ها؟ ايه حمستو قدم، تشوفوا لي في عائلة كي الناس. هذا فيما انا شايفه واحد 400 خطره هنايا وواحد 5 خطرات زيادة. أثمن ريوات هذا تشوفوا مليون خطره ما تملوش. Who's this actor you're talking about? C'est bon كامي طفيتيها الانجليزي. ما تحصلش في الطفلة، باباك اللي ما خلصش تريسيتي. انا ما نخلصش تريسيتي ودرتها سكارة. ولا درتها سكارة؟ نقول لك علاه، خاطر لا بنتك تدخل لي للدوش تضرب لي ساعتين وهي داخل la baignoire، عمرت la piscine تاع الشيراطون، وانتيا نهار كامل مخليت لي الدنيا، هذا ال four يمشي بالتريسيتي، هذا ال micro-ondes بالتريسيتي، بات كي هذاك الهامان دور كاع نطفي لكم في البيوت، واحد ما جاب خبر. ودوك نخلص تريسيتي والله ما نخلصها، هذه سكارة. يما طفاو عليا الضو في بيت الماء. طرطق compteur. ما طرطقش ال compteur، باباك ما خلصش تريسيتي. راح تريسيتي؟ قطعوها ولا راحت؟ ما خلصهاش قطعوها لنا. هلا شيخ. افهمها كيما تحب، درتها سكارة. بصح علاش واش درت لك انا راني عايش معاك داير سكارة؟ Parce que قول يماك تفهمك، يعني دوك كنت نريسيتي لها واش كاين. ما خرجناش من سكارة، ساهل. هكذا قعدوا تشوفوا فيا في الظلمة، مانيش بابا. حنا مليح تشوفوا فيا. عيلة كي الناس حنا. حمد شريتهم؟ كانوا مخبيين عندي في الدار. هذو اللي يقراو زمان عقوبة. لا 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 مخبيين. لا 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 لا. دوكا يعطينا وحده وحده. غدوة الصباح بكري لازم تجي مع الأذان deuxième تاع الفجر. Finally we won't sleep at in the dark. شنو هادي؟ ما راحش نرقدوا في الظلمة. مانيش رايح نرقد في الظلمة، شكون اللي قال لك انت هكا حتكوني؟ نحن نرقد انا في salle de bain نغلقها وندير كاع الشمعة هكذا partout ونرقد في الضوء. عندنا هنايا الزاوية تاع سيدي كبير ولا؟ فاهمها كيما تحب، سكارة. ما تزغد ما تبوجي ريح ما بروشي.